فوجئت قبل ما اطلع الفاصل لعيب في الزمالك بيقول لك ايه في فرقه 2001 ولا ايه، طلع لعيب واخد اسمه بيسو. الزمالك كان كسبان الماتش ده، طلع قدام الجونه، لجنه المسابقات قررت خساره الزمالك 2-0 مع ان الزمالك كان كسبان الماتش ده 2-1. فاللعيب اسمه بيسو محمد حسام الدين جاب اللي هو بيشار ببيسو، طلع واخد 3 انذارات ورغم كده كان شارك في المباراه دي. مفترض ما كانش يشارك للايقاف، كان واخد انذار في ده الخطاب اللي بعته اهو المدير التنفيذي وليد العطار للمدير التنفيذي لنادي الزمالك، واعتمدوا هزيمه الزمالك من الجونه 0-2. واللعيب ده على فكره بيدخل الفريق الاول يعني. طبعا ده خطا اداري فادح، يعني الاداريين شغلتهم دي. وبعدين دي اسمها داتابيز، يعني بيخش على الكمبيوتر يسجل على طول، يعمل ابديت كل ماتش، مين واخد انذارات، مين كذا مين كذا مين كذا. سهل على الكمبيوتر دلوقتي. ده انت لو ماسك مانيفستو زي بتاع كولر اللي بيقعد كده على الخط والماتش شغال ماسك مانيفستو كده ويقعد بيكتب كتير جدا، لدرجه قلت ده بيكتب برسائل لحد من كتر ما بيكتب ومفيش نتيجه في الملعب. ده انت لو ماسك مانيفستو كده عامل خط وكاتب فيه اسماء اللعيبه وياخد انذار تعمل جنبيه شرطه، هتعرف مين انذارين ومين ثلاثه. يعمل الحاجات العجيبه يعني.